يا ذئب، يا ثعلب، يا غراب، انتوا فين؟ الأسد تعبان جدا، انتوا معرفتوش اللي حصل؟ ده اتصاب بطلقة من الصياد ونايم تعبان جدا، انتوا ليه مش بتيجوا تسألوا عليه؟ قالوا له احنا مش فاضيين، احنا كل يوم بنشوف هنجيب اكل ايه ومش عارفين نعمل ايه اصلا. قال لهم يعني ايه مش فاضيين؟ يعني انتوا عرفتوا باللي حصل؟ الثعلب قال له ايوه عرفنا، ايه المشكلة يعني؟ تعملوا ايه؟ لازم تيجوا تقفوا جنبه، انتوا ياما قعدتوا معاه وياما اكلتوا من اكله، لازم تيجوا وترعوه. على العموم انا خلاص عرفتكم، انا همشي دلوقتي علشان ما ينفعش اسيبه لوحده. ورجع الجمل يا اصحابي للاسد علشان يراعيه. اجتمع الذئب والغراب والثعلب واتفقوا سوا على انهم يتخلصوا من الجمل، وراحوا التلاتة عند الاسد